السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا ان شاء الله نخدموا الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة الاستدراكية 2012، وغادي نحاولوا في هذا الفيديو ان شاء الله نخدموا الدوسي الاول، وبالضبط غادي نخدموا الدوكيمون لي دوكيمون اللي خاصين بلامورتيسمون. دونك وفي فيديو لاحق غادي نخدموا الدوكيمون اللي خاص بالبروفيزيون. دونك كيف كتشوفوا السؤال الاولي هو calculer le cumul d'amortissement au 31/12/2010. دونك على بناء على الطلب ديال بزاف ديال الدراري على حساب ان هاد ليكزامان مكاينش الشرح ديالو تقريبا على ما قالوا في الانترنت، دونك غادي نحاولوا نديرو الكوريجي ديالو. دونك قلنا اول سؤال هو الكيميل d'amortissement 31/12/2010، وهو لانفونتير هو 2011، مي بقانا نحسبو 31/2010 يعني لافون افونتير. 2010 هي لافون افونتير. دونك نحسبو الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال، يعني عندنا هاد دوغمونطاسيون دو كابيتال، عندنا الفخي هذا الفالور ديالو 140، لا دات ديالو جا في 10/7/2009، والمعلومة ان لي فخي دوغمونطاسيون دو كابيتال كيدخلو في لي فخي بريليمينير بالضبط في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، وبالتالي لا ديوري ديالهم او ان ديالهم اللي كنحسبو ديما كنحسبوها ايغال ستريكتومون ا 12 موا، يعني ما كاينش لي فراكسيون. واخا هنايا عندنا كيبدا في لو 17/2009، ولكن حنا نحسبو 2009 كامل. هكا القانون ديال لي فخي دوغمونطاسيون ولا لي فخي بريليمينير كاملين. دونك المود ديالو لينيير ولوطو ديالو 20%. دونك باش نحسبو الكيميل دامورتيسمون، دونك الكيميل دامورتيسمون ديال الفخي ديالاش دوغمونطاسيون دو كابيتال، يعني هو الفالور دونطري كيما العادة ملتيبليي في لو طو ملتيبليي في لا ديغي ان سور 1200. دونك من هنا كاين اللي كيعوض نيشان، كاين اللي يدير بطريقه رياضيه حتى كيخرج ان عاد كيبدا يعوض. دونك الاغلبيه نمشيو بالطريقه باش كيخدموا في الكونطابيلتي، وهي التعويض. دونك نشوفوا الكيميل دامورتيسمون اللي باغيين نحسبوه هو هذا. دونك الفالور دونطري عندنا قلنا هي 140 ألف، وبالتالي عندنا لو طو قلنا هو 20%، 20% نديرو 20 فقط، نقسمو على 1200. إلا كنا نقسمو 20 على إلا كنا غادي نقسمو غير على 12 في الخط ديال ان، هنا نديرو 20%. دونك 20 مضروبة في لا ديغي. لا ديغي هو عندي، يعني إلا حاولت نخدم أنا باغي حد هنا كاين 2011، عندي 2010، عندي 2009، 2008، وفوقاش جا هو جا في 2009. دونك عندي 12 موا و 2011 ما نخدموهاش. علاش؟ لان حنا افونتير هو 31/12/2010. دونك عندك 24 موا من نهار التشرا كنحسبو العام كامل، دونك هو 24 موا، دونك على 1200. دونك كيبقى لنا الكالكول. دونك من بعد ما تقوموا بعملية في الكالكول تلقاو بأن عندك 56,000. دونك أنا نحط نتائج نيشان لأن ديجا تخافايي. دونك هذا هو واش كنقولو سميتو الكيميل دامورتيسمون ديالاش ديال الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك في السؤال الثاني غنلقاوهم كيهضروا لنا على الكيميل دامورتيسمون ديال الكاميون 1. ها الكاميون 1 عندك الفالور دونطري ديالو لا دات ديالو فوقاش جا لينيير ولوطو 20. دونك تا هو الا بغيت نحسب الكيميل دامورتيسمون ديالو، دونك راه في المتناول. دونك كاميون 1، دونك تا هو الفالور دونطري عندك هي 800,000، عندك لوطو 20%، وعندك لا ديغي يعني جا لو 1 17
يعني لاحظ بأن 8 وغادي يجي في 2007. ها هو في لو أن يعني في لو أن هنايا من البدو. وبالتالي منين كيجي من البدو دونك كاينه 2007 2008 2009 2010. دونك كنلاحظ بأن كاين 12 موا 12 الموا. دونك كل عام فيه 12 شهر. وبالتالي حنا كنقولو 12 و 12 و 12 و 12 هي 48 أو 12 مضروبة في 4 سنين دونك هي 48 ونقسمو كلشي على 1200 وهكذا إلا قمنا بالعملية غادي نلقاو 640,000. دونك بالنسبة للسؤال هكا كنكونو دوزنا السؤال أ بالنسبة ل أ سؤال بي. دونك ندوزو لا كيسيون دو. La question 2 هو كيقول compléter l'annexe d'amortissement du camion 2 annexe N1 page 4. يعني كنمشيو لا باج 4 اللي هي هادي لا باج 4 غادي نلقاو بأن عندنا واحد الكيميل دامورتي واحد الطابلو ليكستري دامورتيسمون دو كاميون 2. دونك هما مسبقا عطاونا فيه الفي ان ا دي في عطاونا فيه تقريبا لا لين ديال 2010. دونك حنايا كيبقى لنا نشوفو لا لين د 2011. دونك اول حاجه غادي نخدمو عطاونا طو ديغريسيف هو 40 لان راه ضاربين في الكويفيسيون 2 ضاربين 20 ديال لينيير نضربها في جوج عطاتنا سميتو 40%. دونك حنا كيبقى لنا غير نشوفو لو تو كونستون شكون هو ونشوفو شكون اللي غناخدو اللي غنخدمو به هاد لا لين. دونك لو تو كونستون ديما غير نبغي نخدم لو تو كونستون كيخصني نخدم باش ندير 1200 على لا ديغي موا لو نومبر ديال لي موا بريسيدون ديال هاد لاني فين غادي نحسب يعني بحال دابا غنحسب هنايا في عام 2011 ما غاديش ندخل فيها ما نحسبش 12 ديالها او ديك المده ديالها. دونك غادي نحسب غير من 2010 للفوق. دونك انا على ما كنشوف بان الكاميون اللي هو الثاني تشرى في لو ان 9 لاحظوا في لو ان 9 2007. يعني الا جيت ندير واحد الشيما غادي نلقاه 2007 ها هي 2007 وعندك 2008 عندك 9 10 وعندك 11. دونك هما طالبين لي لين هادو هاد الجوج هادو هما اللي طالبين لي هاد الجوج لين. دونك هما الاخرى ولكن غنلاحظ بان كيتشرى ب 800 نعقل بان تشرى ب 800,000 وبالتالي جا في لو ان عفوا بمليون و 1,200,000. دونك وغادي نلاحظ بان جا في لو ان 9 7 يعني من جا في لو ان 9 داخل شهر 9 داخل شهر 10 11 12 دونك 4 موا. دونك في 7 عندي 4 موا وفي 8 عندي 12 وفي 9 عندي 12 وفي 10 12 في 11 كيبقى لي نشوف لا ديغي دامورتيسمون باش نعرف واش راه هنايا كيولي امورتي توتالمون امورتي ولا لا. دونك الا شفت في لوطو غادي نلقى بان عندي 20% وبالتالي 20% كتعطيني الحق اني نعرف شحال عندي في سميتو يعني دي كتساوي لنا 100 على 20% اللي هي 5 دونك 5 غادي نشوف عام عامين 3 سنين وهذا 4 سنين وهذا يعني 5 سنين يعني ماشي توتالمون امورتي. وبالتالي هنا نبدا 12 موا. دونك باش نحسب انا خصني باش نعطي لوطو ديغريسيف هذا اللي هو هذا اللي طالب لي هنا كنحاول ندقق لكم الامور. دونك هذا اللي عطاوني هنايا باش نحسبو كيخصني هاد لي مواد 11 12 المواد اللي كيفقوا لنا هنايا ما داخلش. دونك اللي قبل منه كاين 12 في 12 في 12 في 4 شهور. دونك غادي نلقاو بان 10 12 12 12 هي 36 ونلقاو بان الربعة شحال هي 40. 36 و 40 غادي تكون عندنا ان شاء الله 36 و 4 شهور غتكون عندنا ان شاء الله هنايا 40 موا. دونك غناخد 1200 وغادي ندير اصلا الديوري عندي هي 5 ضربها في 12 تعطيك 60 موا. دونك كلشي خصني نديرو بلو موا ونقص 40 قلنا هي المده اللي قبل 2011 قبل من هاد البيريود هادي كتبدا من البيريود 2010 وترجع حتى البيريود 2007. دونك كاين عندي من هنا لهنا عندي 40 موا وبالتالي لو طو كونستون كيولي هو 1200 على 20.
1200 على 20 تولي 120 على 2 هي 60%. وبالتالي هنا ممكن نقول أنها 60% 60% هنايا كتدل على أنها ولات كبر. لاحظ بأن هنا كان صغير وهنا ولا لوطو كونستون ولا كبر من لوطو ديغريسيف. إذا هو لو غوتوني، هو لوطو غوتوني 60%. دونك ملي ولا 60% غادي نقبض في ان ا دو فان دو بيريود اللي عندي قبل هكا كنخدمو ونجيبها نردها في ان ا دو ديبي دو بيريود تولي 224640. دونك قلنا 11 انه دايه 12 موا كامله. دونك منين دا حنا شفنا هنايا بان دايه 12 موا لان مازال غادي يكمل الماتيريال باش غادي يولي توتالمون امورتي. دونك 12 موا هنا غادي نخدمو لا نويتيو. لا نويتي كيف كنعرفوها هي الدوطاسيون، والدوطاسيون كتساوي في او فوا تي فوا ان على 1200. غير الحل اللي كيكون هنايا هو ان ان نو ديباس با 12 موا، كتكون ان اصغر من او يساوي 12 موا. عكس في الكيميل دامورتيسمون كتكون ان اكبر ستريكتومون من 12 موا. يعني هذه كمعلومه الا قال لك ان كتساوي 12 راه داخله في سميتو في الدوطاسيون، ولكن الا فات يرجع غير 13 شهر دونك راه حنا كنحسبوا الكيميل دامورتيسمون. دونك هنايا باش نكملوا الحساب ديال هذه هي غتجينا هاد 224 ها هي. دونك هنا نديرو الفالور دونطري. معليش ندير انا الفالور دونطري لان هنا عندي لوطو ديغريسيف. دونك غادي ناخد 224640 غنضربها في 60 نضربها في 2 ونقسمها على 1200. يعني غناخد هنا الفي ان ا، ناخد الفي ان ا ديال الديبي دو بيريود. وبالتالي الا قبضت الفي ان ا ضربتها في 60 ضربتها في 12 شهر وقسمتها على 1200 غتعطيني بالضبط 134 و784. دونك غادي باش نجي لكم يا ريبيتيسيون نديرو 284 هادي 640 نضربها في 60 ونضرب ماشي بورسون نضربها في 60 ونضربها في كيف قلنا 12 لان الدوطاسيون خدات العام كامل ديال الشهر 11. دونك نقسم على 1200 تعطيني 134. يعني الكالكول ديجا قمت به 784. دونك نتوما تخدموا الكالكولاتريس ديالكم وتحاولوا تاكدوا من المعطيات. دونك نجي لهنا ونكتبها. دونك كيميل دامورتيسمون ديال العام 2011 غناخد الكيميل دامورتيسمون اللي قبل لان القاعده كتقول لي الكيميل دامورتيسمون ديال العام ان كيساوي الكيميل دامورتيسمون العام ان موان زان بلس لا دوطاسيون العام ان. نشرح يعني بغيت ناخد الكيميل دامورتيسمون هنا. هاد الكيميل دامورتيسمون هو الكيميل دامورتيسمون ديال هادشي اللي قبل، هادشي اللي يكون قبل كيميل دامورتيسمون ديال 10 ونزيد عليه الدوطاسيون ديال 11 تعطيني الكيميل دامورتيسمون ديال 2011. دونك نقبض هادي بصفه عامه كنقبض هذا وكنزيد عليه هذا وكنأكيميلي على هذا ونحطو هنايا. دونك بالضبط غيعطيني 1,110,144. دونك 1,110,144. دونك وبالتالي هنا باش نخرج كتبقى لي الفي ان ا فان بيريود. الفي ان ا فان بيريود ديما الفي ان ا هادي ما كتبدلش. الفي ان ا ديما عندي كتساوي الفي او كنأكد عليها ناقص الكيميل دامورتيسمون دونك ديال نفس العام. دونك باش نقص الكيميل دامورتيسمون نفس العام عفوا سمحوا لي شويه. دونك باش نقص الكيميل دامورتيسمون نفس العام هو هذا. دونك غادي ناخذ الفي او في هذه الحاله قلنا هي شحال في الكاميون 1,200,000. دونك 1,200,000 موان هاد الكيميل دامورتيسمون اللي حصلت عليه هنايا 1,110,144. دونك نقوم بعملية الحساب ويعطيني بالضبط 89,856. وهذا المونطون هو اللي غنديرو هنايا 89,856. دونك وبالتالي كنكون كملت الطابلو ديال لانيكس
نيميرو 1 اللي طالبين. دونك ندوز للسؤال نشوف شنو طالبين لي موراه. من بعد هذا طالبين لي لي دوطاسيون ديال 2011. باش نحسب لي دوطاسيون ديال 2011 يساوي دير غنحسب اي دوطاسيون كاينه هنا، اي دوطاسيون كيف كتشوفوا هنا غادي نحسبها. دونك غنحسب لي دوطاسيون ديال الفخي ديال سميتو دوغمونطاسيون دو كابيتال. فقط هنا خصني نتاكد بان واش في الاخر واش في 2011 غيولي توقع له لا غوتري ولا ما توقعش لا غوتري. دونك كنلاحظوا بان شريناه في 2009 ها 2010 هو الديوري دامورتيسمون ديالو 20. اذا كانت الديوري دامورتيسمون ديالو ديال 20 سميتو لوطو ديالو 20 فراه اوتوماتيكمون 100 على 20 تعطيني 5 يعني. وكيبدا في 2009 اذا كان كيبدا في 2009 غناخد 9 ناخد 10 11 12 13. لاحظوا بانه ما غادي يولي الفي ان ا ديالو كتساوي 0 يعني ما يولي توتالمون امورتي حتى ل 2013. وبالتالي من غادي يولي في 2013 2011 ما كانش توتالمون امورتي. دونك غادي ناخذو على ايين ديما كناخذو 11. ولكن انا زدت لكم هذه المعلومه باش نعرفوا بان راه ما كايناش الريغولاريزاسيون ديال لي فخي ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. وبالتالي دونك غادي نقبطو كاين اللي غادي يبغي يخدم باش يخدم لي دوطاسيون، يخدم دوطاسيون ديال الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال. وكنتأسفوا على هذا الازعاج اللي واقع لنا، ولكن غادي الدار راهم تقريبا ما ناعسينش هاد النهار. دونك دوطاسيون عندي واحد لا دوطاسيون ديالاش ديال الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك هي الفالور دونطري كيف ما العاده قلنا بان لا دوطاسيون كنحسبوها انطلاقا من 12 الموا، ما كنفوتوش 12 الموا في الدوطاسيون. دونك نضربها في لوطو 20% نضربها فين قلنا ان خدمات 12 كامل ونديرو 1200. كيف كاين اللي شنو كيدير، كاين اللي كيدير غير كتكون داخله 12 لينيير، لوطو عندها لينيير وغتاخد 12 كامله غتاخد كيدير غير 140000 ديال الفالور دونطري وكيقسمها على لا ديوري اللي هي هاد لا ديوري شحال 5 يعني غتلقى عندك نفس النتيجه اللي درتي. دونك هاد 140 دونك 140 كيف كنقولوا حنايا نضربها في 20 يعني قمت بالكالكول. دونك كيخصها تعطيني نشوف الكالكول اللي درت. دونك خصها تعطيني 28000. دونك 28000 هذا هو لو مونطون ديال الدوطاسيون ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك غادي ندوز لي دوطاسيون ديالاش ديال الماتيريال اللي الثاني ديال الماتيريال ويتياج. دوطاسيون ديال الماتيريال ويتياج عندي جوج لي ماتيريال ويتياج، عندي الاول والثاني. دونك الانتباه اللي خصني النقطه اللي خصني نرد البال ليها هي ان هاد الماتيريال الاولي ماك ا راه الى ايتي سي دي لو 10/9/2011. دونك نرد بالي بان هاد 2011 تباع. دونك خصني نعرفها واش تباع مور ما ولا توتالمون امورتي ولا تباع قبل ما ولا توتالمون امورتي. لان الا كان مور توتالمون امورتي ما غاديش ناخذ هادي، غناخذ لا دات ديال توتالمون امورتي. دونك شنو غادي نشوف، غنحاول ندير بالنسبه لهاد الاول غنحاول ندير له حتى هو الشيما ديالو. دونك جا في لو 1 7 2006 لو 1 7 2006 منين جا في لو 1 7 2006 خدم في 2006 6 موا. دونك 8 7 2008 2009 2010 و 2011. دونك هو عنده 10 سنين 10 في لوطو. دونك الماتيريال اوتياج عنده 10% نيت لان 100 على 10 تعطينا 10%، تعطينا 10 ديزون. غادي نشوف 1 2 3 4 5 6 مازال وعاد الفراكسيون من الفوق. دونك في 2011 كان حاضر كله قبل ما كانش طالمون امورتي وانما حنا بعناه في 10 9. دونك غادي نجي وغادي نقول تباع في لو 10/9 ياش 2011 يعني هاد البيريود كلها هي اللي خدمه ديال الدوطاسيون ديالي. امنا من هنا لهنا ما بقاش تباع الماتيريال. دونك 10 9 يعني 9 موا. دونك شنو خصني ندير، الفالور دونطري نضربها في لوطو فوا ان سور 100 1200. دونك كتبقى 1,600,000.
مضروبة في لو طو قلنا هو 10%، مضروبة في ان قلنا الدوطاسيون كناخدو غير العام اللي في 2011 هي اللي كنحسبو شحال خدمو، عندنا منين تباع في لو 10 9 يعني خدم 9 موا، دونك على 12 او ندير 1,600,000 في 10 في 12 على 1200 بلا لو بورسونتاج هنا. دونك وبالتالي غتكون النتيجة ديالنا من بعد الكالكول هي 120,000. دونك باش ندوز للدوطاسيون ديال الماتيريالتياج الثاني غادي نلقى بينا تشرا ب 1900 في لو 1 4 2011. هذا تشرا في وسط لافونتير ماشي افونتير، لان لافونتير هو 11 يعني بحال تشرا هنا، وبالضبط غير تشرا فوقاش تشرا في لو 1 4 يعني ما خدمش ما جاش في شهر واحد وما جاش في جوج وما جاش في 3 شهور. دونك جا شحال كيف كنقولوا في لو 1 4. لو 1 4 راه ما خدمش يعني خدم 9 شهور من لو 1 4 حتى ل 31 حتى الاخر جا هو في لو 1 4 ومشى حتى الاخر. دونك جانا 9 شهور، دونك حتى هو في 10 نديرو هاد المره هكا نديرو 9 ونقسمو كلشي على 1200. دونك 9 ديال لي موا اللي خدم في شهر 11. دونك النتيجه غتكون عندنا ان شاء الله هي 142,500. دونك وبالتالي كنقول بان الدوطاسيون د الماتيريالتياج كتسوى الاولي هذا دونك الاولي ما كملناش الكالكول ديالها، قلنا كنتيجه عفوا كاينه 120 هنايا، اما هنايا فرا الفالور ديالو هو 1900. دونك عندنا بعد شروط العفو. دونك هنا 120 الاولي والثاني 142. دونك هكا كيكون الدوطاسيون هذه خصها تكون زائد، يعني هذه زائد هذه، او نقول الدوطاسيون ديال الماتيريال 1 وعاود الدوطاسيون ديال الماتيريالتياج ها هو ما كتبين نسميه جوج، وبالتالي كيساوي هكا. وتبقى لي الدوطاسيون ديال الماتيريالتياج كامله كتساوي 120 الاولى زائد 142,500. دونك وبالتالي الكالكول ديالنا هو اللي غادي يعطينا الحساب. دونك من بعد ما قمنا بلي كالكول غادي نلقاو بانها 262,500. هذا هو المونطون د ماتيريالتياج. دونك باش ندوزو لاخر ماتيريال هو ماتيريال دو ترونسبور او اخر ايموبيليزاسيون، غنلقاو خصنا الدوطاسيون د الماتيريال دو ترونسبور. كيف كنلاحظوا ان الماتيريال دو ترونسبور كيتكون حتى هو من جوج، واحد ديجا عندنا لانويتي ديالو او الدوطاسيون ديالو لان حسبنا الطابلو ديغريسيف، وبالتالي غتكون هي اللي كاين هنا. يعني الماتيريال ترونسبور الثاني ها هي الدوطاسيون ديالو هي لانويتي. دونك كتبقى لنا نحسبوا ديال الاول. دونك الاول هو هذا عندنا 800 وجا في لو 1 17 يعني خدم 7 وعنده 20 في لوطو لينيير. دونك عندنا 20 يعني عنده 5 كون، 100 على 20 تساوي 5 كون، وبالتالي 7 كيف كنقولوا حنايا خدم شهر نديروها هنا. دونك خدم 2007 كامل لان جا في لو 1، وخدم 8 كامل و9 كامل و10 كامل، وهنا في 11 يعني عام عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين، وبالتالي خصو يكون 5 سنين خصو يكون هنايا في ان ا ديالو ايكال ا 0. هنا خص تكون في ان ا ديالو في لو 31 11 غادي تكون في 31 12 2011 غتكون في ان ا ايكال ا 0. علاش؟ لان جا في 2007، ومنين جا في 2007 خدم 12 شهر في 2007 وخدم 12 شهر في 2008 12 شهر في 2009 هي ماشيه حتى ل 12 شهر في 2011 لان ما تبع ما والو. دونك كنلاحظوا بان الخمس سنين كملت ولات الفي ان عادي كمعلومه، ولكن 12 راه خدمه كلها لان حتى لاخر الشهر عاد حتى لاخر العام عاد ولا الفي ان ا ديالو كتساوي صفر، عاد ولا توتالمون امورتي. وبالتالي غناخذوا 12 كامله واللي هي الفي او اللي هي 800,000 مضروبه في لو طو اللي هو 20% مضروبه في 12 اللي قلنا ديال شهر 11 كامله مقسوم على 1000،
و200، وبالتالي غادي يكون عندنا هو 160 ألف لو مونطون ديالو. دونك كنكادريو لي مونطون ديال اللي عندنا باش كنعرف. دونك الدوطاسيون ديال الثاني هذا ماتيريال 1، الدوطاسيون ديال الكاميون جوج عاوتاني ماتيريال ترونسبور 2 غادي يكون عندي هو كيف قلنا ناخدوه من هنا لأن ديجا مكالكولي 2011. ها هي عندي 2011 في لانويتي اللي هي 134 784 134 784. وبالتالي الدوطاسيون ديالي كندير ديال ماتيريال ترونسبور جينيرال كندير بجوج. دونك كيف قلنا هنايا 160 عفوا انا مكانش نقطر 160 ألف نزيد على هذا المونطون هذا غتعطيني بالضبط 294,784 وهذا هو المونطون دو دوطاسيون دو ماتيريال دو ترونسبور. دونك السؤال نكون بالتالي ساليتو. دونك بقاي نباسي لي زيكريتور او جورنال. باش نباسي لي زيكريتور او جورنال خصني نكون كنعرف فين كيتكتب لي دوطاسيون. دونك في الكتابة هنايا كتكون عندي دائما اول عندي فخي هاهي امورتيسمون ديال الفخي دوغمونطاسيون د كابيتال، وثاني ماتيريال عندي هو الماتيريال اوتياج نديرلو امورتيسمون الماتيريال اوتياج، وثالث ماتيريال عندي هو الماتيريال دو ترونسبور وبالتالي حتى هو غادي نديرلو امورتيسمون بالماتيريال دو ترونسبور. دونك غادي نحاول كل واحد نعطيه القيمه ديالو. لقينا هاد الماتيريال ترونسبور كنا لقيناها كامله هي 294 784 نكتبها هنايا 294 784. كنا لقينا الماتيريال اوتياج شكون هو؟ لقينا هو 262500 ولقينا بان فري دوغمونطاسيون دو كابيتال هي 28000. بالحق هنايا كنديرو تقريبا هنايا دي او ا وهنا دي او ا، يعني كاين اللي غيدير 3 ديال لي دي او ا الا بدا كيخدم بالدي او ا ديال اف سي وديال الام او ديال الماتيريال، ولكن انا كنحبذ ان هاد الاف لوغمونطاسيون دو كابيتال كتدخل في الفري بريليمينير كتدخل في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور ونحط المونطون ديالها مادام كاينه غير بوحديتها في لي زيموبيليزاسيون نون فالور. هاد الجوج هادو كيدخلوا في الماتيريال كيدخلوا في لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. ندير دي زيموبيليزاسيون كوربوريل وندير المونطون ديالهم بجوج بهم، نجمع هاد المونطويات هادو بجوج بهم ونحطهم هنا. دونك ندير بوز باش ندير الكالكول. دونك المونطون بعد ما جمعناه هو 557284. دونك بامكانكم انكم تقوموا من بعد توقفوا الفيديو وتديروا الحساب. دونك هنايا كندير له 31/12/2011 وهنايا كنقول كونستاتاسيون ديال اش ديال لي دوطاسيون او كندير لي دوطاسيون 2011 وبالتالي هكا كيكون هو الكتابه. دونك لي شيفر هنايا هاد لي شيفر هادو راهم كيكونوا عندكم في الجوج ورقات اللي عندكم اللي كتكون عندكم في الاخر هنا. اللي ما حافظهمش غيلقاوهم هنايا، هادو هما لي شيفر كيكونوا هنا. والكاين اللي كيكون حافظ بلي شيما كيحط هادو عاد كيفتش على الورقه هادو، ولكن انا كنفضل نفهم الكونط نحط الكونط نعرف شنو نكتب، وبالتالي حتى الا ما كانش عندي القدره على اني نحفظ لي شيفر نجبدهم غير من الورقه. دونك بالتالي هذا هو 6191 هنا 6193 وهنايا كيبقى جوج او 28332 وبالتالي 28300 هنايا كيكون 28113 انا براسي ما حافظهمش، وهنا 28332 وهنايا 2834 وبالتالي هذا هو السؤال ديال لي دوطاسيون. دونك السؤال اللي جاي هو
السؤال 4 كيقولك باسي او جورنال ليكريتور ريلاتيف على سورتي. دونك هنا كيطلبك غير ليكريتور ريلاتيف على سورتي. علاش؟ لان ليكريتور ريلاتيف على سيسيون ما كايناش، ما يمكنليش نقوم بها لان ما عطاونيش البري دو فونت هنايا، وما عطاونيش شي حاجه كتعلق كيفاش نكالكولي البري دو فونت. دونك الكتابه اوكين ليكريتور في لا سيسيون، غتبقى لي غير لا كونستاتاسيون دو لا سورتي. La constatation ديال لا سورتي 31/12/2011 خصني ندير الماتيريال ويتياج هو اللي يتباع، يعني هو اللي يتباع نحطو هنايا في الكريدي، ندير ماتيريال ويتياج، وهنا كندير VNA دي زيموبيليزاسيون كوربوريل CD، وهنا كندير امورتيسمون ديال داك الماتيريال ويتياج. دونك هنايا كنحط لا فالور دونطري. لا فالور دونطري ديالو قلنا هي 1,600,000. دونك غندير 1,600,000. دونك وبالتالي هنا كيبقى نحسب الكيميل دامورتيسمون، لان كيف كنعرفوا ان في ان ا كتساوي الفالور دونطري موان الكيميل دامورتيسمون. دونك انا عندي الفالور دونطري ما عنديش الكيميل دامورتيسمون نحط الفي ان ا. دونك خصني نحسب اولا الكيميل دامورتيسمون. هاد الكيميل دامورتيسمون هو دوبوي لا دات داكيزيسيون جوسكا لا دات دو سيسيون، يعني من نهار شريناه حتى نهار بعناه. دونك حنايا غادي نقولو الكيميل دامورتيسمون كيساوي في او نضربها في ان في لوطو نضربها في ان سور 1200. دونك الفي او ديالو الا جينا نشوفوها هي كيف قلنا 1,600,000، وجا في لو ان 7 يعني قلنا 62 جا في لو ان 7 يعني 6 شهور هنايا ان 6 يمكن رحنا درنا ديجا الماتيريال دو ترونسبور، وقلنا بان جا في هنايا 6 ومن هنا حتى لهنا. دابا غنزيدو 9 لي موا هنا داك الشمال الاولى جا في لو 6 2006 هي جا في لو 6 2006 يعني في شهر 7 عفوا. دونك 6 شهور في 2006. دونك منين عندو 6 شهور في 2006 7 12 8 12 و 9 12 و 10 12 وهنايا 9. يعني الا قبت هاد لي مونطون هادو حسبتهم، الا حسبت هاد عفوا هاد لي موا من هنا حتى لهنا غادي نلقى بالضبط 6 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 9 غنلقى كتعطيني 63 موا. يعني من نهار شرا حتى تباع خدمنا 63 موا. دونك وبالتالي غادي نطبقها هنايا، غادي ندير في تي اللي قلنا شحال تي هو لوطو هو 10%، دونك 10 في 63. دونك هاد المونطون هذا نقسمو على 1200، دونك بالضبط غادي يعطيني تقريبا يعطيني بالضبط 840,000. 840,000 هي اللي غنحط هنا. وبالتالي الفي او الا نقصت منها الكيميل دامورتيسمون غتعطيني الفي ان ا هادي. وهادو علاش كنكتبو من تحت هذا؟ لان قالك في السؤال افيك جوستيفيكاسيون. دونك غادي سوا الفالور دونطري 1,600,000 ونقص منها 84 أو 840,000. دونك بالضبط غادي تعطيني 760,000. دونك نكتبها هنا 760,000. وهكا كنكون درت حتى هذا اللي كيتعلق بلا كونستاتاسيون لي بيلي دو لا سورتي. دونك لا كونستاتاسيون ديال لا سورتي هاد لامورتيسمون هاد الفي لامورتيسمون هو عاودي هنا الفي ان ا عندي هي 65 ولامورتيسمون 28,332 وعندي الماتيريال الاحتياج هو 23,32. دونك كيبقى لي السؤال اللي تابع هو انني نكومبليتي لانكس ديال ليكستري طابلو دامورتيسمون انكس 2 في لاباج 4. وبالتالي كيقول لي نكومبليتي هاد الطابلو هذا. وبالتالي هاد الطابلو هذا هو الكيميل، كنخدم بالكيميل كيكون كيتعلق الامر
كاين جوج طابلوات من هاد النوع. كاين طابلو ليكستري ديال سميتو ديال لي فالور اللي كنخدمو بلي فالور، وكيكون هذا د لامورتيسمون. دونك الاخر كيكون ديموبيليزاسيون كيتخدم بلي فالور دونطري، وهذا كيتسمى طابلو دامورتيسمون اللي كيتخدم بالكيميل دامورتيسمون بليس لي دوطاسيون ديال العام ديالي. دونك نحاول نشرح الطابلو شنو كندير. دونك اي اليمون هنايا، هنا كندير الكيميل ديبي ديكزيرسيس، يعني شكون هما اللي كانوا عندي في افون لو 31 12 10 العام د لافونتير، يعني اللي ما كانش مشري قبل 2000 قبل هذا راه ما كيكونش في الديبي ديكزيرسيس. دونك وعاد هنايا كندير لي دوطاسيون اللي حسبت قبيلات ودرت لهم لي دوطاسيون عادو اللي حسبنا قبيلات، كل واحد كنديرو له ديال اوغمونطاسيون ديالو. وهنايا كندير لو مونطون اللي خرج الكيميل دامورتيسمون ديال لي ماتيريو ولا ديال لي زيموبيليزيون اللي خرجوا. الا كان تباع كندير الكيميل ديال لامورتيسمون هذا، وإلا كان وقعت له لا غوتري بحال شي كا كيكون فري بريليمينير كتوقع له لا غوتري، كندير الفالور دونطري لان الفالور دونطري ايكال او كيميل دامورتيسمون ديك الساعات. دونك حنا غادي نمشيو نشوفو عندنا لي فري بريليمينير. الى لاحظنا كانوا مشريين قبل، هما لي فري بريليمينير عندنا ديجا مشريين قبل 2000، ها جايين في 2009، دونك غيكونوا حاضرين في لو 1 2011 يعني افون. هنا قلنا افون و 2011 يعني هو لو 31 12 10 قبل. دونك كان حاضر، غنحط لا فالور دونطري ديالو. لا فالور دونطري ديالو هي 140000. دونك واش وقعت لي عفوا ماشي كندير لا فالور دونطري، كندير الكيميل دامورتيسمون مازال عقلي مع لا. دونك حنا في او نيفو ديال لامورتيسمون. دونك باش نخدم الكيميل دامورتيسمون، دونك نشوف واش خدمتو ديجا. قالوا لي حسب الكيميل دوغمونطاسيون د كابيتال وحسبناه وشنو كنا عطيناه. دونك ديجا حسبناه لقيناه 56000. دونك هنا عفوا غندير 56000. دونك 56000 ونشوف واش عنده اون دوطاسيون. الدوطاسيون ديالو هي الدوطاسيون ديال 2011 اللي حسبت، اللي هي شحال قلنا 28000. دونك ندير هنايا 28000. دونك هنايا واش وقعت له لا غوتري، قلنا بان الفري ديال لامورتيسمون ما كانش عنده، ما وقعتلوش لا غوتري. دونك كندير هكا تيري، وبالتالي حنا كنعرفوا بان هذا زائد هذا ناقص هذا كيعطينا هذا. دونك عقلوا معايا الكيميل هاد الكيميل ديال الديبي زيد عليه الدوطاسيون ونقص منه لامورتيسمون، يعطيك ديما هذا زائد هذا ناقص هذا بجوج في الانواع ديال الطابليات بجوج بهم. دونك 56000 ونزيد عليها 28000، دونك غتعطيني 84000 نقص منها والو غتبقى 84000. دونك نمشي نورمالمون خصني نحطهم هاد لي مونطون تا هما خصني نحطهم هنايا. دونك هنا التوتال الا كانوا عندي بزاف. دونك عندي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، عندي لا ستاسيون، عندي الماتيريال تياج، وعندي الماتيريال دو ترونسبور. الماتيريال تياج عطاونا هما الكيميل دامورتيسمون حيت ما ذكروناش ما حسبناش في شي اكزرسيس الاخر. دونك عطاوهم لنا غير كيبقى لنا نشوفوا هاد الكيميل دامورتيسمون ضمن واش ديالهم بجوج ولا غير ديال واحد. دونك نلاحظ واش عندي ديالهم بجوج، نلاحظ بان الماتيريال تياج نلاحظ بان الماتيريال تياج عندي كيتكون من هاد الجوج، هذا جا في 2006 وهذا جا في 2011. دونك داك الكيميل دامورتيسمون اللي عاطيني في الطابلو فقط لي كونسيرن هاد الماك ا. علاش؟ لان هذا تشرا في لانفونتير، دونك ما كانش قبل لو 1 ما كانش في لو ديبي ديكزيرسيس وما كانش في لافون افونتير، والكيميل دامورتيسمون اللي عندي تماك ديال لافون افونتير، دونك هذا ما داخلش. دونك داك الكيميل اللي عطاوه لنا دونك فقط الماك ا. دونك واش كاينه شي اوغمونطاسيون؟ ايه كاينه اوغمونطاسيون اللي شكون هما لي دوطاسيون. هنا كيف قلت لكم لي زوغمونطاسيون اللي كيكونوا هنا هما فقط لي دوطاسيون. دونك لي دوطاسيون هو غنجمعهم بجوج بهم. حنا ديجا حسبنا لي دوطاسيون بجوج بهم ديال الماتيريال تياج اللي عطاتنا 262500. دونك نحسب 262500. وهنايا شكون خرج؟
اللي تباع هو الماك ا. الماك ا هذا هو اللي تباع الماك ا، وبالتالي من تباع هذا كيخصو يخرج، وكيف قلت لكم الخروج ديالو كيخرج بالفي ان ا بسميتو بالكيميل دامورتيسمون ديالو اللي كيكون عندنا في الطابلو ديال لا سورتي. عقلوا هنا الحاجه اللي تباعت كتخرج بالطابلو د لا سورتي، بالكيميل دامورتيسمون الطابلو د لا سورتي هو هذا. دونك 8400 او عفوا 400 سميتو 840000. دونك غادي ناخذ وندير 840000. دونك 840000 ودابا غندير 720 غنزيد عليها 262 و500 ونقص منها 840000، وبالتالي شنو غتعطيني؟ عطيني 142500. دونك نمشي للماتيريال دو ترونسبور نعاود نفس الطريقه. الماتيريال دو ترونسبور عندي جوج، هاد جوج اللي عندي هذا وعندي هذا 2007 وهذا 2007، يعني بجوج بهم كانوا حاضرين. دونك خصني الكيميل دامورتيسمون د هادو بجوج بهم قبل سميتو، جوج بهم كانوا حاضرين، يعني خصني الكيميل دامورتيسمون ديالهم قبل لافون افونتير هنا. دونك هما ما عطاوهناش وحنايا كيخصنا نحسبوه. دونك هو الكيميل دامورتيسمون د الماتيريال الاول زائد الكيميل دامورتيسمون د الماتيريال الثاني. دونك الا لاحظنا بان الكيميل دامورتيسمون د الكاميون 1 راه كنطلبوه لنا في السؤال الاولي هو هذا. دونك ها الكيميل دامورتيسمون افونتير ديال هذا، ولكن خصنا مادام انهم بجوج بهم داخلين خصنا نزيدو الكيميل دامورتيسمون د الماتيريال الثاني. الماتيريال الثاني كان عندنا ديغريسيف وبالتالي خدمناه في هاد الطابلو هذا. دونك خصنا الكيميل دامورتيسمون في العام 2010 لافون افونتير هو هذا. دونك هو 975. دونك باش يكون عندي بجوج بهم الكيميل دامورتيسمون ديالهم خصني ندير هذا زائد هذا اللي حسبت. دونك عندك 640000 زيد عليها 975360 غتعطيك بالضبط 1615360، وهي اللي غتحطها هنايا 1,615 لا قلنا 1,615,360. دونك هي اللي غنحط هنا، وبالتالي عاود كيف قلنا لي دوطاسيون راهم شارحين راسهم، يعني غنزيد غير لي دوطاسيون ديالهم. لي دوطاسيون ديالهم كنت حسبتهم ها هما بجوج بيهم يعطيني 294,784 294,784. وبالتالي وكان من هاد لي ماتيريال ترونسبور ما وقع له لا بيع لا سورتي. دونك قلنا الماتيريال ترونسبور شحال كان فيه نتاكدوا واش ما خرجش. دونك كاميون عندك لو 7 وعنده 5. دونك عندك 7 8 9 و10 و11. دونك في الاخر ديالو غادي تكون الفي ان ا ديالو كتساوي 0. دونك كيخصو يخرج لان الفي ان ا ديالو كتساوي 0 كيخصو يخرج، وبالتالي المونطون ديالو باش غادي يخرج هو المونطون ديال 800,000. دونك نجيو نديرو لان الى توتالمون امورتي. دونك شحال المونطون ديال الكاميون الاولي كان هو 800,000. دونك كيخصني نخرجو 800,000. دونك كيخصني نقوم بالعمليه ديال الجمع ديال الاولي زائد الثاني ناقص الثالث. دونك غندير بوز وندير العمليه الكالكول حيت ما حسبتهاش، وبالتالي بعد الكالكول المونطون هو 1,110,144. دونك هكا كنكون ساليت لو طابلو ديالاش دي زامورتيسمون. دونك وفي نفس الوقت كنكون ساليت بالسؤال الخامس كل ما كيتعلق باش بالكالكول دامورتيسمون. دونك ان شاء الله في فيديو لاحق غادي نحاولوا نخدموا لي كريونس وكل ما يتعلق بلي بروفيزيون.
كنقول لكم شكرا وإلى الفيديو القادم.